الله، السلام عليكم الاولاد. دور البوبينه صحيبي، اقلب. واش راكم؟ ça va؟ راكم ملاح شويه؟ والله غير احنا رانا الحمد لله. الجو بدا يتسقم، راهي شميسه، راهو الربيع دخل والدنيا راهي هانيه ونهار طوال وزدنا ساعة وراكم تعرفوا. ايوا جينا نديرو واحد الدرس خفيف. الموضوع تاع اليوم هو عمل خيري، فاهمك؟ لا حرقه لا قانون لا. اليوم موضوع خيري اللي هو المرميط على يطيب. Bon، كاين واحد الموضوع حبيت نحكي عليه ديك الخطره، حكيت عليه déjà، وكاين واحد العباد ما شاء الله عاونوني وداروا اليد في اليد وبعثوا لي دراهم، وكاين اللي شرى الدواء وجابوه لي. هذا الدواء هذا المرضى السرطان اللي في الجزائر، مرضى السرطان اللي عندهم ال cancer، الله يشفيهم الله يعافينا. هكذا هادو مرضى السرطان في الجزائر، كاين واحد دواء يشربوه مدة عامين، 3 اشهر، 3 سنين، ça dépend، الطبيب هو اللي يقول لهم. بعد ما يكملوا هذاك، مش عارف يسموه chimio ولا chimie ولا مش عارف، chimiothérapie ولا chimiothérapie، والله ما على بالي اسمه واش يسموه، ما تضحكوش عليا بالك ما هدرتهاش مليح. الطبيب يقول لهم عندكم واحد الدواء لازم تشربوه مدة عام ولا عامين، وهذا الدواء ما كانش في الجزائر، راكم فاهمين؟ الدواء هذا ما كانش في الجزائر. الدواء هذا موجود في فرنسا، في دبي وفي المغرب، المغرب الشقيق. واحد الخطرة درت اعلان واتصلوا بيا جماعة من فرنسا، بعثوا لي دراهم في ال compte وشريت الدواء، وكاين اللي شرى الدواء وجابه لي لباري هنا، تلاقيت معاه عطاني الدواء وبعثوا للبلاد، الحمد لله. المهم الدواء هذا في الجزائر هو ما كانش، ولا بد الولاد الصغار هذا لازم لهم هذا الدواء، لازم يشربوه مدة عام عامين، ما باليش شحال انا الوقت، الطبيب تاعهم هو اللي يقول لهم هكذا. الدواء هذا هاوليك كيفاش يسموه، يسموه Périnitol. هذا هو Périnitol، مكتوبة بالفرنسيسة، مكتوبة بالعربية، بالرومية، بالعربية. هاي ليك Périnitol يسموه، 50 ملي هكذا. هذا الدواء ما كانش في الجزائر، ومرضى السرطان راهم محتاجينه يا جماعة. والله هنا في فرنسا هاد العلبة دير 62 اورو، اللي يحب يتأكد يروح ال pharmacie. هكذا 62 اورو دير هاد العلبة هكذا. اللي راه حب، اللي راه مساكن هنا في باري واللي راه حب يشارك ويشري الدواء، يشري علبة ولا يجيب لي دراهم انا نشري، يتصل بيا في الفيسبوك تاعي اللي هو خالد فقير personne، يبعث لي رسالة في الخاص يقول لي انا نحب نعاونك، نعطيك دراهم ولا نشري لك باطا. نتلاقى معاه هنا في باري، في باريس، سان-لازار ولا Gare du Nord ولا في كاش بلاصة، نروح يعطي لي هذا الدواء ومن بعد نمدو الناس يهبطوه هنا للبلاد. هكذا هادو اللي راهم حابين يسكنوا، اللي يسكنوا هنا في باري وحابين يعاونوني بالدراهم ولا يشريو الدواء هذا هكذا. ثانيا هذا الدواء موجود في دبي، هذا Périnitol موجود في دبي الحمد لله، وموجود في المغرب هكذا. ثانيا الاخوة اللي عايشين هنا في فرنسا وحابين يساعدوا ويسكنوا par exemple نقولوا حنا في Alger ولا في ال centre، Alger، تيزي وزو ولا les environs تاع العاصمة وخلاص، المهم وراه حب يعاون، كاين واحد الجمعية خيرية انا نخدم معاهم، هما يبعثوا لي les ordonnances في الخاص وانا نشري الدواء ونبعث، نعرفهم سما تاع ثقة هذو نعرفهم. اللي راه حب يسكن بعيد، ما يسكنش في باري، وراه حب يشري الدواء هذا ويهبطوا معاه للجزائر العاصمة وضواحيها، يعني عاصمة بومرداس ولا تيبازا المديه، هذوك وين يقدروا اللي قرب العاصمة. تسمى الاخ هذا اللي يسكن في العاصمة اللي عنده جمعية خيرية يقدر يديبلاسي، ما يقدرش يروح حتى للبويره ولا حتى لتيزي وزو، بعيدة شوية، يعني les environs تاع العاصمه، بومرداس، تيبازا، مديه، بليده هكذا. المهم اللي راه حاب يشري الدواء هذا ويهبطوا معاه العاصمه، نعطيهم ال numéro تاع التليفون تاع الجمعية الخيرية هذه، كي يشريه هنايا يقول له ماني جاي نهار فلاني، يسناوك في l'aéroport. قول لهم نجي نهار فلاني، يسناوك في l'aéroport، تعطي لهم الدواء. نعطي لكم ال numéro تاعو تاع الجمعية الخيريه، هو 05 50 35 05 59، 05 50 35 05 59. هذا هو الرقم تاع الجمعية الخيريه. هذو اللي يسكنوا في العاصمة يتصلوا بهم منا، يقولوا ما جايين نهار فلاني، ارواحوا l'aéroport، تعطيكم الامانه. واللي يسكنوا في الغرب، في وهران، في قسنطينه، في عنابه، في الصحراء، معليش يشريوا هذا الدواء. يا خوتي، ما تبعثوش للعاصمه، اشروا هذا الدواء وروحوا شوفوا المستشفيات اللي في البلاد، اللي في وهران ولا في عنابه. دخلوا المستشفيات، قول لهم وراهم اطفال اللي عندهم مرضى السرطان، يقولوا لك هاهم لك في الطابق الرابع، ال chambre مش عارف. دخل داخل، قول لهم est-ce que هذا الدواء راهم محتاجينه؟ الا قالوا لك oui، قول لهم وراهم الوالدين تاع هاد الاولاد. ما تعطيولهمش في المستشفى الفرملي ولا الطبيب، اعطيه الوالي تاع هذا الطفل، باباه ولا يماه ولا اختو ولا ما باليش. ما تمدوش للطبيب ولا الفرملي. قضية ثقة، حنا نديرو فيهم ثقة، ولكن صراونا واحد المشاكل، يدوهم يبيعوهم ولا ما باليش. المهم هي من الاحسن تعطيه لوليد الطفل. يقول لك هذا عنده cancer ولازمت له هذا الدواء، سقسي، يقول له راه باباه، يقول لك هاو جاي ولا يعطيك numéro تاعو تعيط له، اعطيها لباباه، ما تعطيها لا للطبيب لا للفرملي. هكذا باش ترقد à l'aise في مخك هكذا، parce que هنايا كاين واحد العباد يشريو الدواء منا، يهبطوا البلاد يعاودوا له البيع، يشريوه ب 60 اورو، يهبطوا البلاد يبيعوه مليون ونص. ثم راك فاهمين كيفاه تبزنيز براسو. على كل حال بينو وبين مولاه، ولكن راني نقول لكم اللي يحب يدير الخير في وهران يدي ويروح لوهران المستشفى يقلب، قال يجيب معايا الدواء تاع ال cancer، وراهم اطفال اللي مستحقين هذا الدواء، يقول لك هاوليك ليها، قول له اعطيني ال numéro تاع باباه ولا ورا باباه، اتصل بوالديه، اعطيه لباباه. ما تمدو لا الطبيب لا الفرملي لا العساس، اعطيه لباباه. ماشي شرط تمدو في العاصمه، مدو كاع. اي واحد رايح للجزائر وقادر يشري هذا الدواء ولا عنده صحاب وحابين يشتركوا معاه ويشروا هذا الدواء، يا خوتي هاي ليك occasion لا تعوض. الانسان اللي يحب يدير الخير، ولا غير مستحقين هذا الدواء، مساكن مستحقينه يعني وما كانش في الجزائر هكذا. ثانيا، الاخوة اللي راهم يروحوا للمغرب، اللي عايشين هنا في فرنسا ولا اللي عندهم صحابهم في فرنسا هنا يروحوا للمغرب يحوسوا، من الاحسن تشرو في المغرب وفعال. هذا تاع المغرب، هذا الدواء هذا موجود في المغرب، وفي الجزائر ما كانش. القوة الاقليميه. هذا الدواء هذا جابه لي صاحبي من المغرب، مغربي. انا عيطت له، كان في مراكش، قلت له يا اخي جيب لي هذا الدواء، بعثت له l'ordonnance. L'ordonnance بعثتها له في ال message، صورها، ودوك l'ordonnance نحطها لكم في اول تعليق باش توروها ال pharmacie. هنا في فرنسا توري له l'ordonnance غير في التليفون هكذا يصيبو هكذا. هذا الدواء في المغرب يدير 47 درهم، حوالي 5 اورو. هنايا في فرنسا يدير 62 اورو، وفي المغرب يدير 5 اورو، 47 درهم. اللي عنده صحابه رايحين للمغرب يعطي له l'ordonnance، يقول له جيب لي خمسة ولا ست علب كيما هذا، يجيبهم لك، انت عاود ديهم للجزائر. الفعال هذا تاع المغرب، سياوه في البلاد وفعال الحمد لله، ولا في دبي كيف كيف. هاي لا هاي اللي كاين مكتوبة 47 درهم، باش ما هاي اللي مش عارف تشوفوا مليح ولا لا. هذا تاع المغرب. هاي اللي هاني جبت خمس علب الحمد لله، هما خمس علب. خمس علب هذو دوك نبعثهم مع واحد الانسان راه هابط البلاد، نعطيهم له. عطيت له هاهم لك خمس علب تاع Périnitol، نعطيهم له السيد يهبطهم، يتصل بالجمعيه يجوا يديوهم من l'aéroport. والحمد لله هذا جابهم لي صاحبي مغربي نعرفو، راح لمراكش، قلت له يا اخي ها واش كاين واش كاين، قال لي ما كاش مشكل، جاب لي خمسة ويكثر خيره. هكذا اللي جاب. انا هذا واش حبيت نقول لكم. الوصفة الطبية تلقاوها في اول تعليق في الفيسبوك، في اليوتيوب ما نقدرش نحطها، ولكن كي تروح لل pharmacie تقول له غير Périnitol هذا. هنا في فرنسا كاين واحد les pharmacies ما يحوش كاع على l'ordonnance، وري له برك الصورة هذه، هذا ما كان. ولا في الفيسبوك تاعي، والفيسبوك تاعي في اليوتيوب تلقاوه اسفل الفيديو. هذه رجال. المهم ديروا الخير، هذو ولاد صغار راهم محتاجين هذا الدواء، راهم يعني يعانيو. راكم تعرفوا الجزائر كيفاه، الدواء ما كانش، ما قدروش حتى يجيبوا conteneur تاع دواء كيما هذا. يجيبوا الشراب، يجيبوا كلش، ولكن conteneur تاع الدواء ما يجيبوهاش. هكذا الاولاد معليش هما ما يجيبوهاش، ولكن احنا نحاولوا ندوا لهم هاد الادوية هذه. هكذا رجال. المهم ان شاء الله تبارطاجيو هاد la vidéo ويشوفوها الناس كاع يتيك ويعاونوا هاد الفقاقير هادو اللي راهم ساكن يعانيو ولازمت لهم هذا الدواء. هكذا الوجال الاولاد. اللي راه حاب يشري هنا في باري الدواء ولا يحب يعطيني دراهم انا نشري، يتصل بيا في الخاص في الفيسبوك تاعي الخاص، يبعث لي رساله، يقول لي انايا نحب نعاونك يا خويا، تلاقى معاه، نعطيو الرقم تاعي ونفروها هكذا. وكما قلت لكم خوتي، بارطاجيونا la vidéo ونشوفكم في الحلقة القادمة ان شاء الله، وتدعونا دعوه الخير معكم، والسلام عليكم، تحياتي للجميع.